عروض ومداخلات، ولكن بالاساس يكون لقاء للتجاوب والتفاعل والانصات والاصغاء المتبادل في افق اننا جميعا نحددوا اشنا هي الحاجيات ديال المقاول الصغير والمتوسط الجهه بالضبط. طبعا عندنا تصورات عامه، هاد التصورات خص يتم التدقيق ديالها من خلال هذا النوع من اللقاءات اللي من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا نطوروها باش تكون تنظم على شكل ورشه عمل اللي يكون عندها واحد الطابع عملي، ويكون تتم على شكل تفاعل مباشر وعلى شكل اقتراحات متبادله بين الاطراف اللي غادي تشتغل في هذه الورشات. طبعا ما بغيناش لقاءات اللي تكون عامه، بغيناها تكون يعني تستهدف الفئات اللي هي محتاجه لهذا النوع من الخدمات. لهذا احنا حرصنا باش نستدعيو المقاولين الشباب اللي بالفعل هما عندهم انتظارات وكينتظروا من الادارات تكون بجانبهم وتصغي الهواجس ديالهم. La question de garantie qui était des l'erreur. Mais les deux rôles les partagés on a la garantie les campagnes à travers on partage le banque, on partage le risque avec la banque, on fait aussi le cofinancement. Alors d'abord tu as la garantie, tu as tous plus, tu as la garantie la banque pour que les TPE et les PME et les autres entrepreneurs, peu importe le statut juridique, ils connaissent de l'accès de financement. Il y a le financement de banque, bien sûr sous réserve. Et tu sais que la garantie, alors c'est pas automatiquement le bancaire qui va faire crédit. Mais pour qu'on soit clair. Ça veut dire que le bancaire, il a le droit de dire je suis souverain, il a la garantie au mariage, le bancaire il est souverain, il a d'étudier le dossier qui est là, ou il a c'est un bon dossier, il est bancable, il est réalisable, يعني يقدر يتحط في ارض الواقع. وعنده المشكل الوحيد هو الثمره، فهذيك الساعه كتجيني هنايا باش كنديروا ليها كنتقاسموا معها المخاطر ديالها. الوغ كيما قلت لكم دونك كاين الضمان وغندوزو دابا التمويل. حنا كنعطيو الضمان هذا ولكن نقدروا نعطيو التمويل. الوغ في التمويل ما كنكونوش حاضرين في بزاف ديال القطاعات، تنكونوا اختارينا غير شي قطاع. فاش كنقول اختارينا ماشي صندوق الضمان، ماشي لا كيسون تران دو غارونتي اللي اختارت، سي ليطا انا اختارت تكون حاضره في واحد المجموعه ديال القطاعات اللي بالنسبه ليها كيف قال السي الحاج اللي بالنسبه ليها اولويه، فيها واحد الاولويه مهمه، نوتامون الصناعات ولا الخدمات المتصله بالصناعات. فاش كنقول الخدمات المتصله بالصناعات يعني مثلا هنايا في ليملان كاينه لاكوبول، كاينه واحد لونيتي اندستريال. هذيك لونيتي اندستريال الا تجمع مثلا جمعوا دي زونتربرونور وبغاو يبونساو داروا شي كونطرا مع واحد 3 ولا 4 ديال اندستريال هنايا اللي عندهم لوزينات، بغا يشري لي ميني بوس، بغا يدير لو ترونسبور دو بيرسونيل لهذوك الناس. فهذا سي ان سيكتور كي اي إليجيبل للفينونسمون ديالو. وفاش كنقول فينونسمون راه ماشي حنا غنعطيو فلوس بوحدنا، راه بيان سور البروجي ديالك خصك تمشي تشوفو مع البنكه ديالك، هو بلاصه ما البنكه يقول له مثلا تعطيك واحد ماشي مثلا بغى يشري 4 ديال الميني بوس غيتكم عليه 100 مليون، بلاصه ما البنكه تعطيك 100 مليون كلها، فالبنكه غتعطيك 40 مليون وانا غنعطيك 40 مليون. علاش غادي ندخل انا؟ غتقول تعطيني البنكه 80 مليون كلها، علاش غتدخل نتايا اصلا؟ غندخل انا يعني انا هذيك 40 مليون غنعطيك، غنعطيها لك ب 2%، والبنكه غادي تنيغوسي انت معاها، غتحاول تنيغوسي معاها انها تعطيك ان بونطو. فهاد الحاله هادي نفرضوا مثلا البنكه عطاتك واحد 8%، فبلاصه ما تاخذ انت ديك 80 مليون كلها من البنكه 8%، غادي تاخذ 80 مليون ب 5%. علاش؟ لان الا جبتي 40 مليون البنكه ب 8% و40 مليون ديالي انا ب 2%، 2 على 8 هي 10 قسمنا على 2 كتعطيك 5، يعني بلاصه ما تاخذ القلب ب 8% غتاخذو ب 5%. كنطلب من لي جون ان الى يدير ان بروجي ما نكونوش شويه انديفيدويال، ما نمشيوش في ديك لابروش انديفيدويال جو فير، لا جو بريفير يكون ان جون ونقلب على دي جون واحد اخرين بحالي، غير هو في ديك لا ريشيرش ما تكونش فيها بريسيبيتاسيون، سيتادير ما نمشيش نقلب على نابورت كي جوست بور فير لو بروجي، باسكو ان بروجي راه بحال المارياج، بحال غتزوج،
فهمتيني؟ دونك ميبقاش غير هذه تجي في خصنا باش هذيك القسمه الاولى غنتزوج بها. دونك نفكر ونقلب على دي زونتربرونور بحالي اللي كيبارطاجيو معايا لو ريسك، اللي غادي يبارطاجيو معايا لومبيسيون، اللي غادي يبارطاجيو معايا بزاف د الحوايج. علابوش العربي المسؤول على الشبكه ديال التجاريه وفابونك منطقه الجهه ديال بنمله وخنيفره. كانت مبادره مشكوره لان سمحت لنا اننا نتلاقاو مع واحد المجموعه ديال الفاعلين وديال المقاولين اللي عندهم تساؤلات واللي كانوا محتاجين لهذا اللقاء باش ياخذوا اجوبه على العروض. بالنسبه فيما يخص المؤسسه ديالنا قدمنا دار المقاول اللي هي تجربه رائده على الصعيد الوطني واللي كتمكن المقاولين انهم يوصلوا المعلومه ويديروا التكوين المستمر سواء على الشبكه ديال الانترنت او لا في المحلات او لا في لي زاجونس اللي هما ديال دار المقاول. اللي داروا مثلا 970 تكوين اللي دارتو يعني مركز دار المقاول دارتو، والمستفيدين كانوا 12000 مستفيد. جو جير ان اسباس دو كووركينغ في مركز كوليك كاسكيز. كنا نقول بان نقدر نعرف سونتر انطلاقا من ثلاث حوايج. اولا حنا تبنينا انطلاقا من ريسبونسابيلتي سوسيتال دي زونتربريز، يعني المسؤوليه المجتمعيه ديال المسابق. قررت بانه كذلك رد الجميل كنقولوا حنا هذا اللي في اطار رد الجميل للمنطقه اللي فيها كتبني اكسبلوطاسيون مينيير وكتكون فيها اكسبلوطاسيون ديال الريشيز ديال لا ريجيون تو، كتكون فيها كيكون كونتر بارتي اللي كتكون في الكادر سوسيال. هنا فين كتدخل المسؤوليه المجتمعيه ديال الشركات واللي انطلاق عنها مجموعه ديال النماذج، المراكز ديال التكوين، المراكز ديال المبادره، والمركز كولكاسكيز هو كيعتبر واحد من النماذج الرائده في هذا المجال هذا. لومبيسيون ديالنا او الطموح اللي كنخدموا عليه سي لا بروموسيون ديسبري دينيسياتيف دونتربرونيا. بزاف الناس كتحسب بان لونتربرونيا هي فير ان اكتيفيتي بور جينيري لارجون ولا ندير واحد الحاجه باش نربح فلوس. سي لا لوجيك هذا سي المنطق ديال الاشياء، ولكن راه كاينين بزاف ديال الاسئله خاصهم يطرحوا قبل ما هذا لونتربرونور ولا هذا الشخص يقرر يطلع يمشي يدير لونتربريز ديالو. فحنا في هذه الكيسيون هذو كنحاولوا انطلاقا في الاطار ديال المواقف ديالنا كنحاولوا نعرفوا شنو هما هاد الاسئله هادو ونحاولوا نجاوبوا عليهم. كاين برنامج ديال سوتيان فينونسي عندنا مفتوح 10 خطرات في السنه، يعني لي دات سون فيكسي او ديبي دو لاني، وعندنا برنامج ديال المساعده التقنيه اللي مفتوح السنه كامله. مع العلم ان من المساعده التقنيه يعني اللي مفتوحه السنه كامله وفي السوتيان فينونسي واخا الواحد يحط الملف ديالو في شهر جوان ولا في جويي، on prend en considération les réalisations de l'année en cours à partir de janvier. يعني واخا تيحط الدوسي ديالو في جوان غادي تخرج الريزولتا في اكتوبر، غادي اون فا كونتر لا رياليزاسيون ديال رياليزاسيون دو لاني اون كور. محمد بن الحاج، chef de service action régionale et partenariat, l'Agence nationale pour la promotion de la petite et moyenne entreprise, Maroc PME. Donc notre participation à cet événement qui est organisé par le Centre régional de l'investissement, c'est une participation qui est intégrée dans notre plan d'action annuel pour la sensibilisation et la promotion des programmes de l'Agence nationale de Maroc PME en faveur des TPE et des PME et surtout pour l'encouragement des porteurs de projets et l'encadrement de cette population pour développer, pour concrétiser leurs projets d'investissement. Alors c'est une initiative importante au niveau de la région et qui est très louable et qui doit être donc généralisée dans tout le territoire de la région Beni Mellal Khnefra qui est dotée d'un grand nombre de ressources naturelles, humaines et environnementales qui va lui permettre de développer davantage son tissu industriel
et économique de manière générale, et pour lequel il faudrait des programmes régionaux dédiés et ciblés pour leurs entreprises. ان شاء الله العام الجاي غادي تخلقوا واحد جوج مؤسسات جداد في النملان في ظل جامعه سلطان بن سليمان اللي هي المدرسه العليا او المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير BNCG ان شاء الله. الوزاره راه عطاتنا الموافقه لخلق هذه المؤسسه، وكليات ديال العلوم والاقتصاد اللي غادي تكون يعني واقفه بوحدها ماشي من خلال الكليه المتعدده التخصصات. اذا جامعه سلطان بن سليمان كتبذل مجهودات اولا لتطوير الكفاءات بالنسبه للجهه في جميع الميادين. خلق هذه المؤسسات كينطوي وكيندرج في المخطط ديال تكوين الكفاءات اللي غتمكننا ان شاء الله باش نطوروا الاقتصاد المحلي ديال الجهه ويساهموا في التطوير ديال الاقتصاد الوطني، ولما لا يكون واحد التميز بالنسبه للمقاولات اللي غادي يتخلقوا ان شاء الله. الدخول ديالي باش بعجاله دور الجامعه غير هذه التكوينات الاساسيه والممهده، هناك انشطه اللي كنقوموا بها كل سنه، وعلى طوال السنه مجموعه من الانشطه والندوات اللي كنحاول ما امكن نقربوا الجامعه المغربيه العموميه من المحيط ديالها السوسيو الاقتصادي. اللي بغيت نقول هو انه هذه اللقاءات التحسيسيه وهذه المجموعه ديال اللقاءات اللي كيديرها المركز الجهوي للاستثمار انا بالنسبه لي ايجابيه 100%، ولو ناخذ منها يعني غير المعلومات يعني على هاد الناس المتدخلين اللي جاوا ديجا هذا الشيء هذا راه واحد النقطه ايجابيه. غير هو انا ما كرهتش هذا التحسيس هذا ما يبقاش يدار غير لي جون، لان انا بحكم الاهتمام ديالي بالمجال ديال المقاولات حضرت بزاف ديال اللقاءات التحسيسيه، فتنتمنى ان التحسيس هذا يكون عنده اتجاهين مختلفين. هو انه كما تنديروا تحسيس لهذا الشباب هذا، نديروا تحسيس حتى للمسؤولين اللي تنعاني معاهم يعني من خلال الحياه ديالنا العمليه من واحد المجموعه ديال المشاكل. دونك معكم غاتي الحالي fondateur et manager de la société High Expert Solution اللي هي تولدات في سونتر دانفستيسمون في خريبكا، وجينا هنايا باش نشوفوا صلة الرحم ديال با اللي هي اللي هو السونتر ريجيونال ديال الانفستيسمون. دونك حضرنا لهذا ليفينمون اللي كان فيه بوكو دانفورماسيون، سيتي تري موتيفون، بزاف لي زانتيغي كبار، وكان لي زانترفونون ديال ليكوسيستيم كله qui valorisent le secteur de l'entrepreneuriat ou qui cherchent les jeunes en fait d'entrer dans le système ou d'approuver leur idée ou de le projeter sur le terrain. إذا كنشكر الجميع وكنتمنى أن هذا اللقاء كما وعدتكم شخصيا غتجي بعدو لقاءات أخرى اللي غادي تكون بلو بريسيز في لي تيم وفي حتى في المونتاج دورغانيزاسيون سي نشوفوا نأطروهم على شكل ورشات ونناولوا بعض المشاكل اللي هي الدقيقه اللي كتعاني منها المقاوله. وحنا كمركز جهوي للاستثمار دورنا هو الانصات، ولكن ايضا ايجاد الحلول مع التعاون معيه مختلف التدخين. اذا الى موعد قريب ان شاء الله، وشكرا للجميع.